مرحبا بكم مشاهدينا الكرام وين ما كنتم. معكم حياة نية. لو تاعنا تاع نهار اليوم عبارة عن اون موس بانان. نبداو نشوفوا الخطوات مع بعض. بور كومونسي عندنا ان بيسكوي ا بريباري، ولهذا لازم لنا 4 حبات بيض، 125 غرام تاع سكر، 135 غرام تاع فارينه، مغرفه صغيره تاع لافاني. نكسروا البيض تاعنا كم توجور، قلنا البيض وحده بوحده. نزيدو لو سكر تاعنا. لو طون لي لاباغاي بون تاعي راهو يطلع، يعني نخلطوا البيض تاعنا مع السكر حتى وين يبيض لنا ونشوفوه بلي إلا دوبلي دو فوليوم. اونتر طون انا نوجد لا جيلاتين تاعي، نوجدو عفوا لا موس تاعنا تاع لا بانان اللي فيها 2 فوي دو جيلاتين، ان بلون دوف، مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الماء، وعندنا 125 غرام فروماج بلون وحبه بانان. يفو افون تو نوجدو لا جيلاتين تاعنا، فوالا تكون عباره عن اوراق هكذا. اولا نجيب شويه ماء، قلنا بلي توجور لا جيلاتين تاعنا نحط اون فالا ترومبي في الماء بارد، نقسموها سور دو، فوالا نحطو بالوحده. لا ميم شوز بور لا دوزيام. ونخلوها حوالي 10 دقائق حتى وين نشوفوا كانت يابسه تولي لنا طريه. فوالا نوجدو البنان تاعنا، ناخدو حبه بنان، نحاولوا انه نقطعوها هكذا دي مورسو يكونوا شويه كبار. ناخذ فرشيطه ونجو نعبزوا البنان تاعنا راح يكون في لاموس. فوالا بس هذه وصفه تساعد الكل، خاطش البنان ما عندوش وقت يعني نصيبوه طول طون. فوالا نفيريفيو بلي ما كاش دو غرو مورسو. فوالا نجي ناخدو كاسرونه، نجي نحط لا بوري دو بانان تاعي داخل الكاسرونه.
ونزيد لها قلنا مغرفه صغيره تاع لا فاني اون بودر. اللي يحب يدير لا غوس دو فاني ما كاش بروبليم. لا ندنيها من النار لو طون لي لا جيلاتين تاعي مور ما حطيناها في الماء نماركيو بلي ولات لنا طريه بهذا الشكل. دونك ناخذ صفايه نجو نعصرو لا جيلاتين تاعنا هكذا بين صباعتينا نحطوها دون اون باسوار باش نتاكدوا ملي نحينا لها كاع الماء تاعها. نجي نضيفها فوق لا بيغي د بانان تاعي مع قلت مغرفه كبيره تاع الماء. ونخلط حتى دوبلي لا جيلاتين كومبليتمون. يضيفها بنفس الطريقه. فوالا الجيلاتين تاعي دابت نحيها من فوق النار. فوالا نولو لو بسكوي تاعنا. لاحظوا انه لو بسكوي تاعنا بياض لنا ولا دوبلي دو فوليوم وكي يولي يدور لو فوي تاعنا يخلي دي تراس في لاباط عفوا في الخليط تاعنا. دونك لاباري بون تاعنا راهو واجد. فوالا ناخذ الفارينه تاعنا اللي قلت عندنا 135 غرام تاع الفارينه. الفارينه تاعنا لازم توجور تكون مغربله من قبل. ونعاودو تاني نجو ناخذ الفارينه تاعنا صفايه تكون شويه كبيره ونجو يعني نرشوا الفارينه تاعنا اون بلوي ونحركو بلا سباتول بالعقل باش ما نعاودوش نطيحو البيض تاعنا. نجو توجور دو لانتيريور فيغ ليكستيريور. لازم نروحو مع الفارينه شويه بشويه خاطر اذا درنا لا كونتيتي كامله تاع لا فارين ضربه وحده راح تكون لنا دي غرومو في لو ميلونج تاعنا ويطيح لنا البيض. نحاولوا نغمس كاع لو ميلونج من لي باروا قلنا دو لانتيريور فيغ ليكستيريور. انا قبل ما نبدا كنت جي بريشوفي مون فور لانه نذكروا نقول بلي لازم كي نبداو عندنا كشوز فطي في الفور لازم توجور يفو بريشوفي لو فور على لافونس. انا درتو على 180 درجه. نكمل لا فارين فوالا حتى تخلص لنا لا فارين تاعنا. فوالا نفا لا فارين تاعنا تخلطت كاع في الميلونج. ناخذ اون بلاك تاع الفور. فوالا نديرو لها بابي كويسون ونجو نفرغو الخليط تاعنا فوق لا بلاك. سي برك لو بابي تاعي يكون بيان دروا. فوالا بسم الله ونجو
نديرو لو ميلونج تاعنا. فوالا نسي نيطالي قبل لا بروميير كوش، نيطالي لو بسكوي تاعي، نكمل لا كونتيتي اللي قعدت لي. انا درت اون كونتيتي بور اون دومي بلا كيما هذه. اذا كانت عندكم لا بلا كونتيير دوبليو لا روسيت. فوالا نجي نحاول يعني جو ريبارتي لو بسكوي تاعي في كاع الجوانب. نسيو يعني يكون لا ميم ايبيسور في كاع لي كوتي، خاطر اذا ما كانش عنده نفس ليبيسور يتحرق لنا من ان كوتي. نسيو نخبطوه شويه باش يتسقم. فوالا وندخلوه في الفور. نذكر قلت بلي لو فور تاعي اللي بريشوفي ا 180 دوغري، نخلوه حوالي 5 دقائق باش نعرفوا اذا طاب. ما علينا غير ناخذ يدنا نحطوها من الفوق. اذا ما دخلتش يعني اذا قعد الى غاردي التنفاخ تاعو صادير راهو واجد، سينو بلا بوينت تاع ان كوتو. انا عندي ان بسكوي واجد من قبل باش نربحو الوقت. فوالا البسكوي تاعي بعد ما طاب خرجته وقطعته. انا قطعته هكا اون دو. عفوا نعطيكم استوس باش لو بسكوي تاعنا ما ينشفلناش وما يبسش. بعد ما نخرجوه من الفور لاحظوا بلي من تحتاو عنده ان بابي كويسون، دونك نخرجوه ناخذوا ان دوزيام مورسو تاع بابي كويسون، نرشوا عليه شويه سكر غلاس ونجو نقلبوا لو بسكوي تاعنا بلا ما نحولوا الكوتي الفوقاني. نخلوه واحد 10 دقائق حتى وين يبرد لو بسكوي تاعنا بيان. نحو هذاك لو بابي ونزيدوا اون دوزيام كوش تاع لو سكر غلاس عفوا، ونخلوه هكذاك باش ما ينشفلناش حتى وين نجو نستعملوه. انا فوالا البسكوي تاعي ماهوش ناشف خاش درت له لو سكر غلاس. اونتر طون نكملوا نوجدوا لا موس تاعنا اللي قلت اون موس بانان. ناخذ لو بلون تاع ان اوف، séparer le blanc du jaune. ناخذ un batteur. ناخذ شويه سكر لي بلون تاعي ونضربوا لي بلون تاعنا حتى وين يطلعوا اوناج. نقدروا اذا حبيتوا في الديبي نديروا قرصه ملح باش يطلع لنا لي بلوناج تاعنا خير. نزيدوا شويه سكر. فوالا لي بلون تاعي راهم واجدين. نحطوهم عفوا لو طون لي نوجد لاموس تاعي في الفريجيدير باش ما يطيحولناش. نرجعوا
لا كومبوت تاعنا تاع لي بانان اللي خليناها بردت شويه. لازم نوجدوها ابوبخي ربع ساعه من قبل، خاطش اذا خدينا لا كومبوت تاعنا هكذاك سخونه ونزيدوا لها لي بلون دوف راح لي بلون تاعنا يطيحوا. عندنا قلت 125 غرام تاع فروماج بلون، فروماج ريجيم عفوا. نضيفوه لي بانان تاعنا ونخلطوهم مع بعض. لي بلون تاعنا لو فريغو. نديرو لا بوري دو بانان تاعنا اللي جو رابيل بلي فيها لا فاني ولا جيلاتين وزدنا لها لو فروماج ريجيم. ناخد شويه من لي بلون تاعنا comme toujours avant ناخدو une petite quantité من لي بلون تاعنا pour détendre l'appareil ونجو نخلطو rapidement مع لا بوري دو بانان تاعنا. الكميه الباقيه نكملوها بالعقل، يعني on incorpore لي بلون دوف بالعقل باش ما يتكسرولناش. هكا نكمل نضيف لو بلون ناج تاعي. نجو نخلطو بالعقل لا ميم شوز كما كنا نديرو مقبل بوغ لي بسكوي. ما نغفلش على لو بسكوي تاعي. de l'extérieur vers l'intérieur حتى وين يولي هذاك البياض تاع لو بلون اوناج ما يبانلناش. فوالا نشوفوا لي بلون تاعنا دخلوا في لو ميلونج، نحطوهم دو كوتي. كنجو انا لاموس تاعي خيرت نديرها في ان بورتو بياس هكذا غون، الشكل ما يهمش تقدروا ديروها في ان بورتو بياس كاري كيما حبيتو. اللي يحب يديرها اوسي في دي فيغين يقدر يحط لو بسكوي من تحت سا ديبون. نجي ناخذ البسكوي تاعي ونقطع بلون بورتو بياس. هكا غير دو سيركل. نقدروا اذا حبينا تاني لا باز نديروها لا ميم ديمونسيون تاع لومبورت بياس، واللي تجي في الوسط نديرو ان لومبورت بياس ان بو بلو بتي باش هكذا ما يبانلناش لو دوزيام سيركل يكون في وسط لا موس. نحط لو بسكوي تاعي
داخل لونبورت بياس. تقدروا اذا حبيتوا تنبيبيو لو بسكوي تاعكم تخدموا ان سيرو 30 ولا وتاروماتيزيوه كيما حبيتوا، يدخلوه نوتر يا تاروماتيزيوه. انا جو شوازي ما ناروماتيزيش وما نبيبيش لو بسكوي تاعي لانه لا موس elle est déjà légère donc le biscuit يجينا خفيف. ناخذوا une quantité تاع لا موس نجو نحطوها داخل لو سيركل. نجيبو une petite cuillère باش تعاوننا ونجي نحاول نوزع لا موس تاعي في كاع لي كوتي تاع لونبورت بياس. فوالا ناخذ mon porte-pièce un peu plus petit. Voilà. الشكل ونجي نحطوه au milieu ونكمل لا موس تاعي. نحاولوا نليسيو لا سيرفاس. entre temps vérifiez le biscuit تاعنا. لا موس تاعي راهي واجده، دوك نخلوها في لو فريغو من 5 سوايع ل 6 سوايع دو بريفيرونس. اللي يحب يخليها يخدمها يعني لا في باش تبات في لو فريغو elle sera meilleure وتجينا سهله في لو ديمولاج. الوصفه هذه سهله، مور ما نخرج انا لا موس تاعي نديموليها باش تعاوننا في ديمولاج. ما علينا غير ناخذ موس يعني ندخلوه في الماء دافي ونجو نجوزوه في كاع لي كوتي تاع لونبورت بياس اللي استعملناه باش تنحلنا لا موس فاسيلمون وبيدنا من التحت نطلعوها تخرج. انا لا موس تاعي ديكوريتها بشرائح تاع البنان تو سامبلومون. اذا قطعتوا البنان تاعكم على لافونس لازم ديروا له رشه قارص لانه البنان يتاكسد. فوالا دونك تو سامبلومون ضفت كالكو فريز يعني في لو ديكور شاكان سون غو كيما حبيتو. فوالا انا لا موس تاعي دريسيتها بهذه الطريقه. نتوما vous allez laisser libre cours à votre imagination. نتمنى ان الوصفه تاع نهار اليوم نالت اعجابكم وان شاء الله كنا خفاف عليكم. نبقى لي غير نقول لكم نتلاقاو في حصه اخرى نفس القناه. من هذاك الوقت هلاو بزاف رواحكم. سلام.